حبايبي ورا ما فطرنا، تقبل الله فطوركم وطاعاتكم وصيامكم يا ربي. هسه نجي على الحلاوة مال البسكويت، نقطعها حتى حطيتها تقريبا 3 ساعات بالثلاجة، انتو كذلك، حتى يتماسك عندكم تاكلون براحتكم. شوف حبايبي طعم طيب. هاي الكاكاو والقهوة اللي خليتها تنطي طعم يعني حلا على مرورة، كلش طيبة، جربوها كلش طيبة حبايبي. لا تنسون الاشتراك واللايك، انتظروا الجديد من الحلويات مالتي. مع السلامة. لا تنسون الاشتراك واللايكات وتعليق حلو مثلكم. مع السلامة.